السلام عليكم إخواني الطلبة والطالبات. اليوم في فيديو جديد على قناتكم سيمو شيمي اللي كتقدم دروس في لي كور دو شيمي أورغانيك SMCS 4 SMCS 6. اليوم غادي نديرو لبارتي ديال ليكزامان ديال مراكش، زعما د مراكش فاكولتي دو سيونس السملالية 2019. فهاد البارتي دو ديال ليكزامان عطاونا واحد الإيتانول، ومن هاد الإيتانول انطلاقا من هاد الإيتانول غنجبدو مجموعة ديال لي برودوي. Question 1. Identifiez le produit dessiné par les lettres A, B, C, D. Deuxième question. Détaillez le mécanisme de formation de T à partir de C. Troisième question. Donnez le nom systématique de H. Question 4. L'arôme H peut être obtenu par action de l'éthanol CRF. Donnez l'équation de la réaction mise en jeu. على بركة الله نصحو exercice 2. ندو عطاونا واحد الإيتانول برودوي أ إيتانول بليس SOCl2. SOCl2 ديما تدخل لهاد الفونكسيون الكول، تبدلو تعطيك ان كلور. كاين مجموعة بحال هاد السي جوج، فين ما تشوفهم عرف راه كاين عندك واحد الالكول. فين ما تشوف هاد SOCl2 ولا PCl5 ولا PCl3 عرف راه عندك واحد الالكول. تيدخلو دائما هما على لي زالكول. يعطونا لي برودوي بي سيتا كلورويد إيتيل كلور. هاد لو برودوي بي بليس ان مغنيسيوم إيتير دون ان برودوي سي. CC1 MgCl. Produit C. Produit CC. Le produit C plus CO2 3 plus l'on donc étire C OH. Produit D. Le produit D plus SOCl2. واش قلت لكم على SOCl2؟ كلمة تشوف SOCl2 عرف راه عندك واحد فونكسيون الكول. دائما هاد SOCl2 كيدخل على فونكسيون الكول. اش عطينا لو برودوي او سي او سي لو كلور داسيد. دائما فين ما تعرف تشوف SOCl2 عرف راه عندك واحد الفونكسيون الكول. لو برودوي اف سي لو اسيد كلور داسيد. لو برودوي اف بليس CH2N2 AG OH COH todo. Et dans le produit E. Dans le produit F. عندي غلط هنا. Dans le produit E. Le produit plus CH2N2 AgOH H2O. Dans le produit F. Le produit FC. C'est un acide. Produit C. Produit F. C'est pas l'erreur. Le produit F plus NaOH. NaOH est un base. NaOH est un base fort.
Il donne le produit J. Le produit G, si. Le produit J, si. C'est un monoplice produit J plus le chauffage. Il donne l'arôme d'ananas. Produit H, la fin. Produit H, c'est un ester. Produit H, c'est un ester. Produit H. Arôme d'ananas. Arôme d'ananas, ester. نمشيو للكيسيون دو. كيسيون دو قالك détailler le mécanisme de formation de D à partir de C. Détailler le mécanisme de formation le produit D à partir de C. Question 2. La question 2 قال لك اعطيني le mécanisme ديال الفورماسيون ديال هذا البرودوي دي à partir de C. كيفاش جبدنا تي انطلاقا من سي. عندنا برودوي سي. برودوي سي سي كلورور دو مغنيسيوم. MgCl plus plus CO2. عندنا هنا دائما فهاد الام جي كتكون عنده وان دلتا بليس. فهاد لو كربون الفا دلتا موان. هنا دلتا بليس وهنا دلتا موان. باش كنعرفو هاد لي دلتا بليس و دلتا موان بالإلكترونيغاتيفيتي. دابا لو كربون عندو بالإلكترونيغاتيفيتي كولو مغنيسيوم ولو أكسجين بالإلكترونيغاتيفيتي كولو كربون. غادي يكون واحد هاد لو كربون دلتا موان اي اتاكي لينا هاد لو كربون دلتا بليس. ويكون واحد ديبار ديال هاد الدوبلي هادي ديبار هنايا. فهمتو؟ وهاد لو دلتا موان تعطيك لينا هاد الام جي سي ال. من بعد غادي نحصلو على برودوي. نحصلو على ام جي. غادي نحصلو على سي او moins MgCl. من بعد غادي يجيلو H3 او بليس اللي غنحصلو من بعد على لو برودوي تي. c'est un acide. C'est facile. Question 3. Donnez le nom systématique de H. H قلنا عليه أنه un ester. Donc le nom c'est qu'est-ce qu'on s'appelle les esters. La chaîne principale c'est le butanoate 2 éthyle. Le produit H c'est le butanoate 2 éthyle. Question 4. Quel est l'arôme H?
peut être obtenu par action de l'éthanol CF. Donnez l'équation de réaction mise en jeu. في هاد الكيسيون قال لك اودي واش يمكن لينا نحصلوا على لو برودوي اش هاد لاغوم انطلاقا من l'action de le produit F sur l'éthanol. Le produit F نضيفو ليه l'éthanol ونحصلوا على le produit H. Le produit H قال لك اعطيني l'équation de cette réaction. غادي نعطيوهم l'équation. L'équation si question 4 le produit F si est un acide OH plus l'éthanol OH. هاد الرياكسيون كتسمى رياكسيون استيريفيكاسيون. تقراوها في ليستيم سي 5 شيما اورغانيك فونكسيونيل. تقراو هاد الرياكسيون هذا كيتسمى رياكسيون دو استيريفيكاسيون. كنحصلو على واحد الاستير كنضيفو لاسيد بليس الكول كيعطينا لو بليس ان استير. بعدين كما كنا كنقراو في الباك معادلة الحصول على الاستير كنضيفو لاسيد مع الكول وكيعطينا الماء مع الاستير يعطينا ان استير او يعطينا ان استير برودوي اش. كنشكر جميع الطلبة على حسن المتابعة. كنتمنى تشتركوا في القناة ديالي اللي غنخصصها للديزيكزامان لهاد الشيمي اورغانيك خصوص ديال لي سي ام سي اس 4 الهيدروكربون اللي كيلقاو فيها مجموعة ديال الطلبة مشاكل. نخصصها الامتحانات غنديرو كوريكسيون ديالهم ونتعمقو. وانا راه طالب بحالكم في السنة الثالثة، متضحكوش عليا ولا غادي نقسم معكم المعارف ديالي مع الطلبة. كنشكركم وتسناو الجديد اللي عبارة عن اكزامان ديال لو فاكولتاتي دو سيونس ايتملول اكزامان ديال لاني ديغنيير. وشكرا.